الحمد لله الذي جعل من نعمه وسائل الإعلام، والصلاة والسلام على من استفاد منها خير الأنام، وعلى آله وأصحابه الذين ابتلوا به بالاهتمام. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. هذا من حسن حظي أن أقوم أمام حضراتكم في هذه الحفلة المباركة حول الموضوع: حاجتنا إلى وسائل الإعلام ومسؤوليات المسلمين. أيها المتحابون في الله، من المعلوم أن لوسائل الإعلام أهمية جدا، ولكل شعبة من الحياة لها ضرورة جدا، لأن اليوم سواء كان الأمر يتعلق بالحكومة والسياسة، سواء كان الأمر يتعلق ببث الدين، سواء كان الأمر يتعلق بالمعاملات والتجارة والعمل، سواء كان الأمر يتعلق بتوفير مواقع تعليمية حديثة أو ساحة محكمة، لا بد لنا من وسائل الإعلام في كل مكان وفي كل منعطف في هذا العصر البارد. إخواني